السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا. من بعد غادي ندوزو نشوفو لا كونطابيليزاسيون دي شارج دو بيرسونيل. فالكونطابيليزاسيون ديال الشارج دو بيرسونيل كاينين دو زيتاب. ليتاب الاولى فهي كنكونستاتيو هذاك لا ديت اللي كيكون عندنا مع لي تيير، سواء كيكونوا بيرسونيل او لا سي ان اس اس او لا ليتا. الدوزيام ايتاب هي ليتاب ديال الريغلومون، يعني فاش كنخلصوا هذوك لي ديت اللي كيكونوا عندنا مع البيرسونيل او لا سي ان اس اس او لا ليتا. فباش نديرو الكونستاتاسيون ديال هادوك لي ديت فكنديرو هاد ليكريتور هادي. اول حاجه كنديرو في الدي بي ريمونيراسيون دي بيرسونيل، نيميرو دو كونت 61 في المونطون كنديرو الصالير بروت. في الكريدي كنديرو الريمونيراسيون دو او بيرسونيل، نيميرو دو كونت 44 في المونطون كنديرو الصالير نت. تحت منه كنديرو لا سي ان اس اس، نيميرو دو كونت 41 وفي المونطون كنديرو الكوتيزاسيون سالاريال. من بعد كنديرو الكاس دو روتري، نيميرو دو كونت 43 في المونطون كنديرو سي ام ار، يعني الكاس انتر بروفيسيونيل ماروكان دو روتري. من بعد كنديرو ليطا ليجير او لا ليطا ليير، نيميرو دو كونت 25 في المونطون كنديرو المونطون ديال ليير. من بعد كنديرو لافونس او بيرسونيل، نيميرو دو كونت 31 في المونطون كنديرو لافونس. الا كان البيرسونيل ديالنا خدا واحد لافونس، يعني كيخصوه الفلوس في النص ديال الشهر، كياخد واحد لافونس سور صالير، حتى من بعد عاد باش كنقصوها من الصالير ديالو. عندنا عاوتاني اوتر اورغانيزم سوسيو، نيميرو دو كونت 48 في المونطون كنديرو لاسيغونس جروب باغ اكزومبل. في الليبيلي كنديرو الكونستاتاسيون دي شارج دو بيرسونيل. فهنا بالنسبه للكوتيزاسيون سالاريال فداخله فيها لا سي ان اس اس وداخله فيها حتى لامو، يعني كنجمعوا السي ان اس اس ولامو وكندخلوهم في الكوتيزاسيون سالاريال. هما اللي كنديروا المونطون ديال السي ان اس اس، نيميرو دو كونت 41. وباش كنديروا الكونستاتاسيون ديال الشارج باترونال فكنديروا هاد ليكريتور هادي. في الدي بي كنديروا شارج سوسيال، نيميرو دو كونت 61 وفي الكريدي كنديرو لا سي ان اس اس، نيميرو دو كونت 41 والمونطون كنديرو الكوتيزاسيون باترونال فيهم جوج. في الليبيلي كنديرو هذه الكونستاتاسيون دي شارج باترونال. الوقت ديال الريغلومون، يعني فاش كنخلصوا فكنديرو هاد ليكريتور هادي. عندنا في الدي بي كنديرو الريمونيراسيون دو او بيرسونيل، نيميرو دو كونت 44 وفي المونطون كنديرو الصالير نت. كنديرو معاها في الدي بي الكونت 41 سي ان اس اس، يعني هو التوتال ديال لا ديكلاراسيون. في المونطون كنديرو الكوتيزاسيون ديالو. كنديرو معاه الكاس دو روتري، نيميرو دو كونت 43 في المونطون كنديرو سي ام ار. من بعد كنديرو معاها ليطا ليجير ديال هي ليير، نيميرو دو كونت 25 في المونطون كنديرو المونطون ديال ليير اللي حسبناه. من بعد كنديرو لوطر اورغانيزم سوسيو، نيميرو دو كونت 44 وفي المونطون كنديرو ديال لاسيغونس. في الكريدي كنديرو البنك او لا كيس على حساب الكونت اللي خلصنا به حنايا هاد الريمونيراسيون دو او بيرسونيل والسي ان اس اس وهادشي كامل، يعني باش ما خلصناهم كنديرو المونطون هنا وكيكون هو التوتال ديالهم كاملين. في الليبيلي كنديرو الريغلومون دي شارج دو بيرسونيل. فباش نفهمو مزيان فغادي نشوفو هادشي سو فورم دابليكاسيون. عندنا لا سوسيتي ابو ناصر مخدمه دو بيرسون. البيرسون الاول هو مسيو كريم ريسبونسابل كوميرسيال، دخلاتو نهار 1 جونفي 2015، عنده واحد السالير بروت مونسيال ديال 22,000 درهم. هاد الريسبونسابل هذا مزوج وعنده جوج ولاد. عنده واحد لافونس خداها نهار 20 في شهر 3 2016، هاد لافونس ديال 2500 درهم. البيرسون التالي اللي خدام عند هاد ابو ناصر هي مادموزيل شيماء سكرتير، خدموها نهار 16 في شهر 2 2015 بواحد السالير مونسيال ديال 2800 درهم. هاد مادموزيل شيماء سيليباتير، يعني ما مزوجاش وما عندهاش الاولاد. هاد لي دو سالاريي هادو كيخلصوا لا سي ام ار واحد الطو ديال 6%. شنو طالبين منا؟ فقالوا لينا اول حاجه انغيستري لافونس اكوردي او ريسبونسابل كوميرسيال اون اسبيس. ثاني حاجه قالوا لنا ايطابلي لي بولتان دو باي بور لي دو امبلويي بور لو موا دو مارس 2016. عندنا سنتراليزي سي بولتان دو باي في واحد ليفر دو باي. رابع حاجه قال كالكولي اي انغيستري لي كوتيزاسيون باترونال دو سي ان اس اس. خمسة قالوا لنا établir la déclaration à la CNSS
و6 قالوا لنا enregistrer la paye du mois de mars 2016. 7 قالوا لنا enregistrer les règlements par la banque، يعني هاد لي ريغلومون هادو داروهم par la banque. غادي نشوفوا الكوريجي ديالنا اللي غادي يكون على هذا الشكل هذا. اول حاجه غادي نبداو بها هي لونجسترومون ديال لافونس اكوردي او ريسبونسابل كوميرسيال، فخداها اون اسبيس. ليكريتور ديالنا او 20 مارس 2016 غادي تكون على هذا الشكل. في الديبي غادي نديروا الكونت 34 21 افونس اي اكونت او بيرسونيل بالمونطون ديال 2500 درهم. هذا هو لافونس اللي خداها هاد الريسبونسابل كوميرسيال. في الكريدي غادي نديرو لا كاس حقاش خداها اون اسبيس، نيميرو دو كونت 51 61 مونطون ديال 2500 درهم. في الليبيلي غادي نديرو لافونس، هذه هي لافونس اللي خداها هاد الريسبونسابل كوميرسيال نهار 20 شهر 3 2016. من بعد غادي ندوزو نشوفو البيلتان دو باي. اول حاجه غادي نبداو بها هي البيلتان دو باي ديال مسيو كريم. عندنا الصالير نيت امبوزابل ديالو كيساوي لنا الصالير بروت، كنقصو منه سي ان اس اس و سي ام ار و لامو، وكنقصو منه 2500 درهم ديال فخي بروفيسيونيل. هي هذه كيفاش حسبناها هنايا. عندنا 22000 ضربناها في 20% عطاتنا 4400 درهم. فالبلافون عندنا حنا هو 2500 درهم، هي هذه حطيناها هنا. فهنا هادو ديال السي ان اس اس و سي ام ار و لامو فديجا وريتكم كيفاش كتحسبوهم، ديجا عطيتكم لي طو ديالهم. غادي نوريكم كيفاش كيتحسبوا من بعد في البيلتان دو باي، فاش غادي نشوفوا الشكل ديال البيلتان دو باي. من بعد عندنا الصالير نيت امبوزابل اللي غادي يولي عندنا هو 17482 درهم فاصله 6. كيفاش حصلنا عليها؟ فخدينا الصالير بروت ديالو اللي هو 22000 درهم ونقصنا منه كاع هادو اللي عندنا هنا، غادي يعطينا الصالير نيت امبوزابل هو 17482 درهم فاصله 6. غادي ندوزو نشوفو ليير كيف ما قلنا كناخدو الصالير نيت امبوزابل كنضربوه في الطو حقاش جا الترونش ديالنا، هذا هو الطو اللي جا مقابل معاه في الطابلو اللي وريتكم من قبل. ندير لي ترونش وكنقصو منه هاد الصوم اديدوير اللي هو 2033 درهم فاصله 33. كنعاودو نقصو منه دي بيرسون ا شارج اللي كيصرف عليهم هاد السيد هذا اللي عندنا هما مرتو وجوج ولادو 30 درهم على كل واحد، فكنضربو 30 في 3 غادي يعطينا ليير هو 4520 درهم فاصله 05. غادي ندوزو نحسبو الصالير نات اللي هو الصالير بروت، كنقصو منه لا سي ان اس اس ولا سي ام ار ولا مو، وكنقصو منه حتى ليير اللي حسبناها دابا، وكنزيدو نقصو منها واحد 2500 درهم. هذاك هي لافونس اللي كنخداها في الاول، لافونس اللي كنخداها في 20 في شهر 3. فاش كنقصو هادو فكيخرج لنا الصالير نات ديالو هو 12962 درهم فاصله 55. هذا هو الصالير نات ديال مسيو كريم. غادي نوريكم دابا الشكل ديال البيلتان دو باي. فعندنا الصالير بروت ديالو كان هو 22000 درهم، حسبنا له لا سي ان اس اس كيف ما قلت لكم لا سي ان اس اس في البلافون ديال 6000 درهم هو عنده 22000 درهم، فاحنا خدينا غير 6000 درهم. غادي نضربوها في 4.29 غادا تعطينا هي 257 درهم فاصله 40. غادي ندوزو نشوفو لا سي ام ار، غادي ناخدو 22000 درهم غادي نضربوها في 6% حقاش عندنا السي ام ار نون بلافوني، غادا تعطينا هي 1320. غادي ندوزو نشوفو لامو حتى هي نون بلافوني، غادي ناخدو الصالير بروت كامل 22000 درهم غادي نضربوها في 2% غادي تعطينا هي 440 درهم. بالنسبه لليير وحسبناه من قبل اللي هو 4520 درهم فاصله 05. فاش كنجمعوهم كاملين فكيعطينا الغوتوني ديال 6537 فاصله 45. فاش كنقصوا هاد 6537 درهم فاصله 45 من الصالير بروت ديال 22000 درهم فكيعطينا الصالير نات ديال 15000 درهم و462 فاصله 55. فغادي نقصوا منه واحد لافونس ديال 2500 درهم اللي غادي يولي عندنا نيت ابيي اللي هو 12962.55 درهم كيف ما حسبناها من قبل. غادي ندوزو دابا نشوفو البيلتان دو باي ديال مادموزيل شيماء. فكيف ما قلنا غادي نبداو اول حاجه الصالير نيت امبوزابل، فغادي ناخذ الصالير بروت ديال 2800 درهم، غنقصوا ليها لا سي ان اس اس والسي ام ار ولامو والفري بروفيسيونيل. فالفري بروفيسيونيل كنحسبوهم على هذا الشكل، عندنا 2800 درهم هذا هو الصالير بروت كنضربوه في 20% غادي يعطينا 650 درهم. 650 درهم مازال ما واصلاش البلافون اللي هو 2500 فكناخذوها كامله.
فكنقصوا هادشي كامل من 2800 درهم، غادي يعطينا الصالير نيت امبوزابل ديالنا هو 1895.88. بيان سور هي صغر من 2500 اللي هو السوي اللي كيكون اكزونيري، يعني ما غاديش نحسبوا عليها ليير. في هذه الحاله ما غاديش نحسبوا ليير على مادموزيل شيماء حقاش ما واصلاش 2500 درهم. الا رجعتوا للطابلو فقلت لكم من صفر حتى ل 2500 درهم ما كنحسبوش عليها ليير، يعني كيكون اكزونيري. ليير ديالنا كيساوي زيرو. الصالير نيت ديال مادموزيل شيماء ديالنا غادي يكون على هذا الشكل. غادي يكون عندنا الصالير بروت اللي هو 2800 درهم، غادي نقصوا منها لا سي ام ار، غنقصوا منها السي ان اس اس، وغنقصوا منها لامو، وغنقصوا منها السيرو ديال ليير، يعني ما عندهاش ليير. غادي يولي عندنا الصالير نيت ديال مادموزيل شيماء هو 2455 درهم فاصلة 88. غادي ندوزو نشوفوا البولتان دو باي ديال مادموزيل شيماء. الصالير بروت ديالها هو 2800 درهم، لي غوتوني هما 344 درهم فاصلة 12. كيفاش تلقيناها؟ فحسبنا السي ان اس اس هو 2800 درهم ضربناه في 4.29 عطانا 120 درهم فاصلة 12. السي ام ار عندها هو 2800 درهم مضروب في 6%، عندنا هو 168 درهم. عندها لامو ديال 22000 درهم ضربناه في 2% عطاتنا هي 56 درهم. وليير كيف ما قلنا عندها زيرو، فاش كنجمعوهم كاملين كيعطينا 344 درهم فاصلة 12. فاش كنقصوا لي غوتوني من الصالير بروت كيعطينا الصالير نيت ديال مادموزيل شيماء هو 2455 درهم فاصلة 88. غادي ندوزو دابا ليفر دو باي. كيف ما قلنا ليفر دو باي كيكونوا مجموعين فيه لي بولتان دو باي، غادي نجمعوا فيه لي دو بولتان دو باي ديال مسيو كريم وديال مادموزيل شيماء بجوجهم في بلاصه وحده في طابلو واحد. الطابلو ديالنا غادي يكون على هذا الشكل. كيف ما قلنا هنا كاينين عندنا لي نون، عندنا مسيو كريم وعندنا مادموزيل شيماء. الصالير بروت ديال مسيو كريم عندنا هو 22000 درهم. بالنسبه للسي ان اس اس لقينا عنده 257 درهم فاصل 40. بالنسبه للكاس انتر بروفيسيونيل ماروكان دو روتري عنده هو 1320 درهم، ولامو عنده 440 درهم، ليير عنده هو 4520 درهم فاصلة 05. لافونس خدا 2500 درهم. الصالير نات ديالو لقيناه هو 12962 درهم فاصلة 55. بالنسبه لمادموزيل شيماء الصالير بروت ديالها هو 2800 درهم. بالنسبه للسي ان اس اس لقينا عندها 120 درهم فاصلة 12. بالنسبه للسي ام ار لقينا عندها 168 درهم. لامو عندها 56 درهم. ليير ما عندهاش حقاش يلاه عندها 2500 درهم. لافونس ما خدات حتى افونس. بالنسبه للصالير نات عندها هو 2455 درهم فاصلة 88. هنا في الكاز ديال لي طوطو فكنجمعوا الصالير بروت كنلقاو الجمع ديال ما بيناتهم بجوج هو 24800 درهم. السي ان اس اس المجموع ديال 377 درهم فاصلة 52. سي ام ار المجموع ديال 1488 درهم. لامو المجموع ديال 496 درهم. ليير المجموع ديال 4520.05. لافونس 2500. الصالير نات المجموع ديال 15418 درهم فاصلة 43. غادي ندوزو دابا نشوفو الكوتيزاسيون باترونال كيف ما وريتكم في الطابلو اللي كاين من قبل، رجعوا تشوفوه. اول حاجه غادي نبداو بها هي لا لوكاسيون فاميليال. فغادي ناخدو الصالير بروت امبوزابل المجموع ديالهم بجوج، غادي نجيبوه من ليفر دو باي، غادي نضربوه في 6.40 غادي يعطينا هو 1587 درهم فاصلة 20. غادي نزيدو عليه لي بريستاسيون سوسيال. كيف ما قلت لكم كنحسبوه على الصالير بروت امبوزابل بلافوني بيان سور في 6000 درهم، غادي يعطينا هو 8800 درهم. غادي نضربوها في الطو ديال 5.60 غادي تعطينا 756 درهم فاصلة 80. غادي ندوزو نزيدو عليها التاكس دو فورماسيون بروفيسيونيل، كنحسبوه على الصالير بروت امبوزابل نون بلافوني، غادي يعطينا 24800. غادي نضربوها في 1.6%، غادي يعطينا 396 درهم فاصلة 80. غادي نزيدو عليها لامو بيان سور حتى هو كنحسبوه على الصالير بروت امبوزابل نون بلافوني 24800، غنضربوه في 3.5%، غادي يعطينا 868. فاش كنجمعوهم كاملين غادي يعطينا الكوتيزاسيون باترونال ديال 3608 دراهم فاصلة 80.
فهنا كيف ما قلت لكم غير البريستاسيون سوسيال هي اللي كنحسبوها على الصالير بروت امبوزابل اللي كيكون بلافوني في 6000 درهم. ما تبقى فكنحسبوهم على صالير بروت امبوزابل نون بلافوني بيان سور، وكنجمعوهم كاملين وكيعطيونا الكوتيزاسيون باترونال. غادي ندوزو دابا اونريجستريو هاد الكوتيزاسيون باترونال في الجورنال ديالنا. بيان سور غادي يكون عندنا على هاد الشكل. في الديبي غادي نديرو الشارج سوسيال نيميرو دو كونت 61 74 بالمونطون اللي لقيناه اللي هو 3608 دراهم فاصلة 80. وفي الكريدي غادي نديرو لا سي ان اس اس نيميرو دو كونت 44 41 بنفس المونطون 3608 دراهم فاصلة 80. في الليبيلي غادي نديرو الكوتيزاسيون باترونال. من بعد غادي نشوفوا لا ديكلاراسيون ديال لا سي ان اس اس كيف ما شفناها في الطابلو اللي من قبل. شفنا واحد الطابلو من قبل ديال لا ديكلاراسيون ديال لا سي ان اس اس، فغادي ناخذو بحالو غير غادي نعمروه بلي دوني اللي غادي ناخذو من هاد لابليكاسيون ديالنا اللي غادي يكون على هاد الشكل. فهنا كتكون عندنا الكوتيزاسيون، هنا عندنا لا باز دو كالكول، هنا عندنا الطو، هنا عندنا المونطون. فالكوتيزاسيون الاولى اللي عندنا هي لا لوكاسيون فاميليال. الباز دو كالكول ديالها هو الصالير بروت امبوزابل نون بلافوني هو 24800 درهم. الطو كيف ما عندنا في الطابلو قبل هو 6.40%. فاش كنضربوه فيها غادي يعطينا واحد المونطون ديال 1587 درهم فاصلة 20. غادي ندوزو للبريستاسيون سوسيال كنحسبوها على السالير بروت امبوزابل بلافوني في 6000 درهم، غادي تعطينا هي 8800 درهم. طو ديال 12.89%. فاش غادي نضربوه في 8800 غادي يعطينا المونطون ديال 1134.32. غادي ندوزو للطاكس دو فورماسيون بروفيسيونيل. المونطون ديال سالير بروت امبوزابل نون بلافوني اللي هو 24800 درهم، غادي نضربوه في الطو ديال 1.6%، غادي يعطينا المونطون ديال 396 درهم فاصلة 80. غادي ندوزو لامو. المونطون ديال 24800 درهم غادي نضربوه في الطو ديال 5.5%، وغادي يعطينا المونطون ديال 1364 درهم. بالنسبه للطوطال فكنلقاو هنا هو عندنا هو 4482 درهم فاصلة 32. هذه هي لا ديكلاراسيون ديال لا سي ان اس اس في هذاك الشهر. غادي ندوزو نشوفو الكونطابيليزاسيون ديال لا باي ديال الموا د مارس 2016 او 31 3 2016. عندنا في الديبي غادي نديرو الريمينيراسيون دو بيرسونيل نيميرو دو كونت 61 71 بالمجموع ديال 24800. هذه هي اللي لقيناها في الطابلو ديالنا. في الكريدي غادي نديرو الريمينيراسيون دو او بيرسونيل نيميرو دو كونت 44 32. المونطون لقيناه هو 15418.43. الى رجعنا للليفر دو باي هذا هو الصالير نات ما بين لي دو زومبلويي ديال هاد الشركه، يعني مسيو كريم ومادموزيل شيماء. عندنا عاود لا سي ان اس اس نيميرو دو كونت 44 41 كيف حتى هو هذا المونطون حتى هو غادي نجيبوه من الليفر دو باي بالمجموع ديالهم بجوج اللي هو 873.52. فهاد لي مونطون كاملين كنجيبوهم من الليفر دو باي. داكشي علاش كناخذوا المجموع ديال لي دو زومبلويي مادموزيل شيماء ومسيو كريم. غادي ندوزو نشوفو الكاس دو روتري ديال النيميرو دو كونت 44 43. فغادي نديرو المونطون ديال السي ام ار اللي هو 1488 درهم. من بعد عندنا ليطا لي جي ار نيميرو دو كونت 44 5 25. فغادي نديرو المونطون ديال لي ار اللي هو 4520.05. من بعد عندنا لافونس او بيرسونيل نيميرو دو كونت 34 31 اللي هو 2500 درهم. هذا هو لافونس اللي خداه هذاك الكادر مسيو كريم. من بعد عندنا في الليبيلي لا باي ديال موا د مارس، هذا هو ليكريتور ديال لا باي. فكيف ما قلت لكم هاد لي مونطون هادو كنجيبوهم من ليفر دو باي اللي حسبناه من قبل. غادي ندوزو دابا نشوفو ليكريتور ديال الريغلومون كيف ما وريتكم من قبل. ليكريتور كتكون على هذا الشكل. اول حاجه غادي نديرو النيميرو دو كونت 44 32 ريمينيراسيون دو او بيرسونيل، فكنديرو ليه الكونتر باساسيون باش يتانيلا بالمونطون ديال 15418.43. هذا هو الصالير نيت مجموع ديال لي دو زومبلويي. معاه عاود كنديرو لا سي ان اس اس توتال ديال لي ديكلاراسيون نيميرو دو كونت 44 41 بالمونطون ديال 4482 درهم فاصلة 32. عاود كنديرو الكاس دو روتري نيميرو دو كونت 44 43 بالمونطون ديال 1488.
معاه عاود كنديروا ليطا ليجيير نيميرو دو كونط 44 5 25 بالمونطون ديال 4520 درهم فاصلة 05. فهادو الا لاحظتوا كاملين كانوا عندنا في الكريدي، فدابا درناهم في الديبي، يعني درنا لهم كونتر باساسيون باش نانوليوهم باش ما يبقاوش عندنا في الجورنال ديالنا. هادشي كامل كنخلصوه بلا بنك نيميرو دو كونط 51 41 بالمجموع ديالهم كاملين اللي هو 25908 دراهم فاصلة 80. هذا هو المونطون اللي غادي تخلصوا لونتربريز ديالنا من لا بنك ديالها. في اللي بيلي كنديروا الريغلومون ديال لا باي دو موا دو مارس. Also, please don't forget to subscribe for more content from Psych2Go.